السلام عليكم تلاميذتي الأعزاء وتلميذاتي العزيزات دائما في قناتنا ماطبيوف كوليج. إذا في هذا الفيديو هذا غنشوفوا درس آخر من دروس السنة الأولى من الثانوي الإعدادي. يتعلق الأمر بدرس الرباعيات الخاصة. دونك هنايا غنشوفوا une nouvelle leçon les quadrilatères particuliers، هي الرباعيات الخاصة. إذا سابقا شفنا درس من بين الدروس التي تتعلق بهذا الدرس اللي هي الدرس ديال لو باراليلوغرام متوازي الأضلاع. إذا هذا الدرس هذا يأتي كتتمة للدرس السابق. إذا لي كوادريلاتير بارتيكوليير لأن المتوازي الأضلاع فهو كذلك يعتبر من الرباعيات الخاصة. دونك لو باراليلوغرام est aussi un des quadrilatères particuliers. في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا ثلاثة محاور أساسية. المحور الأول أول فقرة تتعلق بدرس بفقرة لو ريكتونغل اللي هو المستطيل. إذا من الرباعيات الخاصة كذلك بالإضافة إلى متوازي الأضلاع. إذا غنشوفوا لو ريكتونغل. أبخي الجزء الثاني من هذا الدرس هذا غنشوفوا لو لوزونج اللي هو المعين. إذا غنشوفوا من الرباعيات الخاصة كذلك أنه كذلك نجد المعين. ثم أخيرا آخر فقرة أو آخر محور في هذا الدرس يتعلق بلو كاري اللي هو المربع. إذا أول فقرة كما قلنا غتكون فقرة تخص الرباعي الخاص الثاني الذي يأتي بعد متوازي الأضلاع، لأن متوازي الأضلاع خصصنا له درس كامل، لأن متوازي الأضلاع عنده مجموعة من الخاصيات. شفنا مجموعة من الخاصيات التي تتعلق بمتوازي الأضلاع. إذا في هذا الدرس هذا غنشوفوا رباعي خاص آخر. أول رباعي خاص في هذا الدرس هو المستطيل لو ريكتونغل. إذا غنشوفوا أول حاجة التعريف. كما دائما كما عودنا، دائما ملي كنهضروا على واحد الشكل معين دائما خصنا نعطيو التعريف ديالو ولا ديفينيسيون ديالو باش نعرفوا شنو هي الماهية ديال هذا الشكل هذا ولا ديال أي شيء يتعلق بدروس الهندسة. Donc la définition. Le rectangle est un quadrilatère qui possède 4 angles droits. التعريف définition. Le rectangle est un quadrilatère qui possède 4 angles droits. ماذا؟ Le rectangle هو المستطيل est un quadrilatère. Donc le quadrilatère déjà شنو هو الكوادريلاتير؟ هو الرباعي qui possède 4 angles droits، الذي يمتلك 4 زوايا قائمة. إذا التعريف باللغة العربية: المستطيل هو رباعي له 4 زوايا قائمة. المستطيل هو رباعي الذي يمتلك 4 زوايا قائمة. إكزامبل مثال. إذا الرباعي A B C D في هذه الحالة فهو رباعي لأن عنده 4 ديال الرؤوس و4 ديال الأضلاع. وهذا الرباعي هذا فهو مستطيل. لماذا؟ لأنه يمتلك 4 زوايا قائمة. إلا لاحظتوا جميع الزوايا ديال هذا الرباعي هذا فهي زوايا قائمة. وكنعرفوا دائما بأن الزاوية القائمة كنرمزوا لها بواحد المربع هنايا، واحد الابتكاري في الزاوية. إذا هنايا كتسمى هذا الرباعي A B C D. Donc le quadrilatère A B C D ci-dessus possède 4 angles droits. Donc A B C D c'est un rectangle. هنا هذا الرباعي A B C D فهو يمتلك 4 زوايا قائمة. إذا فهذا الرباعي A B C D فهو مستطيل حسب التعريف، لأن عرفنا لو ريكتونغل par un quadrilatère qui possède 4 angles droits. المستطيل فهو رباعي الذي يمتلك 4 زوايا. نمشيو لواحد لا بتيت غومارك. هاد لا بتيت غومارك اللي تري امبورطونط. هاد لا غومارك هادي غتنفعنا بزاف ديال الحوايج. دونك تو ريكتونغل est un parallélogramme. إذن هاد لا غومارك كتقول لنا تو ريكتونغل est un parallélogramme. شنو هو المعنى ديال هاد لا غومارك؟ بأن كل مستطيل فهو عبارة عن ماذا؟ فهو عبارة عن متوازي الأضلاع. بأن جميع المستطيلات بأشكالها وبقياساتها المختلفة فهي ماذا؟ فهي متوازيات الأضلاع. كل مستطيل فهو متوازي أضلاع. إكزامبل soit ABCD un rectangle. عندنا واحد الرباعي ABCD اللي هو un rectangle. علاش c'est un rectangle؟ parce que
il possède parce qu'il possède 4 angles droits. عرفنا المستطيل بواحد الرباعي اللي كيمتلك 4 زوايا قائمة. Le rectangle ABCD est un parallélogramme. علاش هذا الرباعي ABCD مثلا متوازي الأضلاع؟ إلا بغينا نبينو أو لا نجستيفيو هاد لا غومارك، لأن إلا لاحظنا هنايا بأن ABCD يعني هنا ممكن نبينو بعدة طرق. ممكن نبينو بأن هذا الرباعي متوازي الأضلاع. الطريقة الأولى هي ماذا؟ هي باستعمال التعريف. دونك باستعمال التعريف هي اللي استعملنا هنايا. هنا on a dit que le rectangle ABCD est un parallélogramme car AB est parallèle à CD و AD est parallèle à BC. يعني هنا استعملنا التعريف ديال متوازي الأضلاع. كل ضلعين متقابلين كيكونوا متوازيين. هنا AB فهو يوازي DC. علاش هما متوازيان؟ لأنهما عموديان على نفس المستقيم. يعني إلا خدينا المستقيم AD عندنا AB وعندنا DC فهما عموديان على نفس المستقيم وبالتالي فهما متوازيان. هذه خاصية ديجا شفناها يعني في الدرس ديال المتوازي المقاطع. يعني ممكن نستعملوا الزوايا المتناظرة، ممكن نستعملوا الزوايا المتبادلة داخليا لي زونغل الترن أو لي زونغل كوريسبوندون. كذلك بي سي و ا دي فهما متوازيان. لماذا؟ لأنهما كذلك عموديان على نفس المستقيم. مثلا ا دي فهما عموديان على نفس المستقيم فهما متوازيان، وبالتالي هنايا حصلنا على أن هذا الرباعي متوازي الأضلاع لأن كل ضلعين متقابلين فيه متوازيين. كذلك ممكن نستعملوا خاصية الزوايا. هنا ممكن كذلك نستعملوا خاصية الزوايا باش نبينوا بأن هذا الرباعي متوازي الأضلاع. وهنا ملي كنهضروا على خاصية الزوايا باش نبينوا بأن الرباعي متوازي الأضلاع كنهضروا على الخاصية العكسية لا بروبريتي ريسيبروك دي زونغل. لأن كنلاحظوا هنا بأن هذه الزاوية فهي تقيس هذه الزاوية. كل زاويتين متقابلتين فهما متقيستين. إن عندنا واحد الرباعي كل زاويتين متقابلتين فيه متقيستين، وبالتالي فهذا الرباعي ما يكون إلا متوازي الأضلاع حسب الخاصية العكسية للزوايا. Donc là, on a montré que chaque rectangle est un parallélogramme. كل مستطيل فهو متوازي الأضلاع. هنا غنمشيو لهاد لا غومارك هنايا، وهنا درت لكم واحد الرمز هنا ديال الانتباه. فيت اتونسيون. دونك فيت اتونسيون لهاد لا غومارك هادي. Le sens inverse de la remarque 1 n'est pas toujours vrai. يعني بأن العكس ديال هاد لا غومارك الأولى اللي درنا هنايا، يعني الاتجاه العكسي ديالها فهو غير صحيح. يعني لا ريسيبروك ديال هاد لا غومارك il n'est pas toujours vrai. ماشي دائما خاطئة، وإنما ليست دائما صحيحة. وغنشوفوا الحالات فاش كيكون متوازي الأضلاع مستطيل، وغنشوفوهم في لي بروبريتي الجايين إن شاء الله. إذا هاد لا غومارك هادي كتقول لنا بأن ليس كل متوازي الأضلاع مستطيل. يعني هنا في لا غومارك الأولى كل مستطيل فهو متوازي الأضلاع، ولكن العكس فهو ليس دائما صحيح. يعني خصكم تردوا البال يعني لهاد لا غومارك وهاد لو كونترير ديالها. يعني لا غومارك 1 هي صحيحة لجميع المستطيلات فهي متوازية الأضلاع، ولكن العكس ليس صحيح دائما. إذا كاين حالات فقط فاش كيكون العكس صحيح، وإنما باقي الحالات فالعكس هو خاطئ. إذا نمشيو لأول خاصية من الخصائص ديال المستطيل. إذا الخاصية الأولى propriété numéro 1 le rectangle possède toutes les propriétés du parallélogramme. نعاودو la propriété 1 le rectangle possède toutes les propriétés du parallélogramme. يعني ماذا؟ يعني أن المستطيل فهو يمتلك جميع خصائص متوازي الأضلاع. يعني بأن المستطيل يمتلك جميع خصائص متوازي الأضلاع. يعني أي خاصية كتخص متوازي الأضلاع فهي صحيحة، تبقى صحيحة بالنسبة للمستطيل. إذا الخصائص اللي شفنا بالنسبة لمتوازي الأضلاع راه شفنا مجموعة من الخصائص. الخاصية الأولى ديال القطرين. إذا القطرين ديال متوازي الأضلاع كنعرفوا بأن لهما نفس المنتصف. إذا كذلك المستطيل عنده نفس الخاصية، يعني القطرين ديالو كيكون عندهم نفس المنتصف. إلا لاحظتوا هنايا هاد ليكزومبل عندنا أ بي سي دي مستطيل. إلا رسمنا القطرين غنلقاو بأن القطرين عندهم نفس المنتصف. لماذا في نظركم؟ لأن حسب الملاحظة الأولى اللي شفنا يعني في السلايد اللي قبل شفنا بأن كل مستطيل فهو متوازي الأضلاع، وبالتالي إلا كان مستطيل متوازي الأضلاع
إذا كان عفوا متوازي الأضلاع فهو مستطيل إذا كان متوازي الأضلاع، وبالتالي فإن كذلك هذا المتوازي الأضلاع ولا هذا المستطيل غيكون القطرين نفس المنتصف. داكشي علاش عندنا بأن القطرين لهما نفس المنتصف. الخاصية الثانية اللي شفنا بالنسبة للمتوازي الأضلاع، الدرس ديال المتوازي الأضلاع، شفنا الخاصية ديال الأضلاع المتقابلة في متوازي الأضلاع كتكون متقايسة. كذلك بالنسبة للمستطيل فإن الأضلاع المتقابلة كتكون متقايسة. وهنا الضلع الأكبر كيتسمى الطول والضلع الأصغر كيتسمى العرض. الطول هو لا لونغور والعرض هو لا لارجور. إذا بالتالي غتكون عندنا المسافة AB كتساوي المسافة DC، والمسافة AD كتساوي المسافة BC. إلا لاحظتوا هنا درنا لهم نفس الرمز لأن الأضلاع المتقابلة في المستطيل كتكون متقايسة. ثم أخيرا الخاصية الثالثة اللي هي خاصية الزوايا. خاصية الزوايا بالنسبة للمتوازي الأضلاع شنو هي بأن كل زاويتين متقابلتين كيكونوا متقايستين. كذلك في المستطيل فإن كل زاويتين متقابلتين كيكونوا متقايستين، بل أكثر من ذلك فإن جميع زوايا ديال المستطيل كتكون متقايسة لأنها كلها زوايا قائمة حسب التعريف ديال المستطيل. Quand on a défini le rectangle par un quadrilatère qui possède 4 angles droits، وبالتالي غيكون جميع زوايا قائمة، وبالتالي جميع زوايا غتكون متقايسة، وبصفة خاصة الزوايا المتقابلة غتكون كذلك متقايسة. إذا من هنا كنستافدوا ماذا؟ بأن هذه الخاصية 1 كتقول لنا بأن le rectangle possède toutes les propriétés du parallélogramme، يعني أي خاصية كاينة في متوازي الأضلاع فهي كذلك كاينه في المستطيل. وهنا ملي كنقولوا الخصائص ديال المتوازي الأضلاع يعني كنخص الذكر الخصائص المباشره، وداكشي اللي شفنا في الدرس ديال المتوازي الأضلاع. الخصائص العكسيه فهي ليست يعني فقط كتعطينا طريقه باش كنبينوا ان واحد الرباعي متوازي الأضلاع. Très bien, donc هنايا exemple هنايا on va juste répéter ce qu'on a dit. Le rectangle possède les propriétés du parallélogramme، يعني les deux diagonales ont le même milieu، يعني القطرين اللي هما AC و BD فهما هما نفس المنتصف اللي هو O هنا كيتسمى لو سونتر. لي كوتي اوبوزي سون ايزوميتريك، يعني الاضلاع المتقابله كيكون متقايسه، وهنا في المستطيل كنهضروا على كما قلنا لا لونغور او لا لارجور. ثم لي زونغل اوبوزي سون ايزوميتريك، يعني الزوايا المتقابله كيكونوا متقايسه، وهنا كيكونوا كلهم كيساوي 90 درجه باسكو سون توس دي زونغل دروا. نمروا الخاصيه الثانيه اللي هي من خصائص المستطيل. Donc la propriété numéro 2, si un parallélogramme possède un angle droit, alors c'est un rectangle. Si un parallélogramme possède un angle droit, alors c'est un rectangle. يعني ماذا؟ دائما سي كتفيد الشرط، يعني إذا كان متوازي أضلاع يملك ولا يمتلك زاوية قائمة. هنا أنغ زاوية واحدة قائمة، يعني إلا عندنا واحد المتوازي الأضلاع يمتلك زاوية واحدة قائمة، ألوغ إذا سيت ان ريكتونغل، إذا فإنه ماذا؟ فإنه مستطيل. إذا هذه الخاصية الثانية كتفيدنا في ماذا؟ باش نبينوا بأن واحد الرباعي فهو متوازي نبينوا بأن واحد الرباعي فهو مستطيل. إذا الشرط الأول شنو هو؟ خص يكون عندنا ان باراليلوغرام، والشرط الثاني هذا الباراليلوغرام doit posséder un angle droit، يعني فقط واحد الزاوية قائمة تكفي. يعني خص يكون عندنا متوازي الأضلاع باراليلوغرام وعندنا زاوية واحدة قائمة. إذا إلا عندنا واحد الكوادريلاتير اللي كاينين فيه هاد جوج لي كونديسيون ألوغ سي ان ريكتونغل. يعني باش نبينوا بأن واحد الرباعي مستطيل يكفي أننا يكون عندنا هذا الرباعي متوازي الأضلاع زائد ماذا؟ زائد تكون عندنا زاوية قائمة. Exemple, soit ABCD un parallélogramme tel que DAB est égal à 90 degrés. عندنا واحد الرباعي ABCD اللي هو متوازي الأضلاع. ABCD c'est un parallélogramme. وهذا الباراليلوغرام الزاوية DAB فيه كتساوي 90 درجة. إذا هذا الباراليلوغرام il possède un angle droit. Et d'après la propriété, il a un parallélogramme qui possède un angle droit, alors c'est un rectangle. Donc on va dire on a ABCD est un parallélogramme
qui possède un angle droit, donc le quadrilatère ABCD est un rectangle. D'après quoi? D'après la propriété numéro 2. اللي كتقول لنا si un parallélogramme possède un angle droit alors c'est un rectangle. إذا هنا عطينا واحد الطريقة باش كنبينوا بأن واحد الرباعي فهو متوازي الأضلاع باستعمال نبين بأن واحد الرباعي فهو مستطيل باستعمال متوازي الأضلاع زائد ماذا؟ زائد شرط تكون عنده زاوية قائمة. الخاصية الثالثة la propriété numéro 3. إذا الخاصية الثالثة on va dire la propriété numéro 3 si un parallélogramme possède deux diagonales isométriques. Si un parallélogramme possède deux diagonales isométriques alors c'est un rectangle. Donc دائما سي كتفيد الشرط إذا كان متوازي الأضلاع يمتلك دو دياغونال ايزومتريك. لي دياغونال ديجا شفناهم شنو هما القطر، يعني لا عندنا واحد متوازي الأضلاع اللي كيملك ماذا؟ الذي يمتلك قطرين ايزومتريك، قطرين متقايسين. لأن ملي كنهضروا في الهندسة في الجيومتري كنقولوش متساويين وإنما كنقولوا متقايسين. الأضلاع متقايسة مثلا، الزوايا متقايسة مثلا. إذا مثلا المسافتين كنقدر نقولوا هنا مسافتين نقدروا نقولوا مثلا متساويتين ولا نقولوا متقايستين. اللي مهم هنايا خص يكون عندنا واحد متوازي أضلاع، الشرط الأول. الشرط الثاني يكون عنده القطرين متقايسين. إلا عندنا واحد المتوازي أضلاع بقطرين متقايسين alors c'est un rectangle. يعني ماذا؟ يعني بأن هذاك الرباعي فهو بالضرورة فهو مستطيل. يعني هاد la propriété numéro 3 nous donne un deuxième astuce ou bien un troisième astuce pour montrer qu'un quadrilatère c'est un rectangle. l'astuce الأولاني ولا الطريقة الأولى هي ماذا؟ هي باستعمال التعريف la définition. نبين بأن هذاك الرباعي يمتلك 4 زوايا قائمة. الطريقة الثانية باستعمال la propriété 2 يكون عندنا متوازي أضلاع يملك أو لا يمتلك زاوية قائمة. ثم الخاصية الثالثة كتعطينا كذلك طريقة ثالثة اللي هي باستعمال متوازي أضلاع يمتلك قطرين متقايسين، فبالتالي غنبينوا بأن هذاك الرباعي فهو مستطيل. Exemple, soit ABCD un parallélogramme tel que AC est égal à BD. يعني عندنا ماذا؟ عندنا واحد الرباعي ABCD اللي هو ان باراليلوغرام متوازي الأضلاع. في نفس الوقت هذاك المتوازي الأضلاع عنده واحد الشرط شنو هو؟ AC يساوي BD. إذا ملي غنمشيو للرباعي غنعرفوا بأن AC و BD اش كيمثلوا بالنسبة لينا؟ كيمثلوا لي دياغونال اللي هما القطرين. إذا عندنا ماذا؟ عندنا واحد الرباعي ABCD متوازي الأضلاع والقطرين ديالو فهما متقايسين. إذا حسب هذه الخاصية غيعطينا بأن هذا الرباعي هذا غيكون عبارة عن ماذا؟ عبارة عن مستطيل. On a ABCD est un parallélogramme et AC est égal à BD, c'est-à-dire les diagonales sont isométriques. Donc, alors ABCD est un rectangle. إذا بينا ماذا؟ بأن هذا الرباعي هذا فهو مستطيل باستعمال الخاصية الثالثة، يعني يكون عندنا متوازي الأضلاع، والشرط الثاني يكون عندنا قطرين متقايسين وبالتالي غنحصلوا على مستطيل. إذا نمروا l'exercice d'application. Donc les exercices d'application هنايا عندنا deux exercices, exercice 1 exercice 2. L'exercice 1, soit ABC un triangle rectangle en point A et I le milieu de BC. يعني عندنا واحد المثلث ABC، هذا التريونغل est un triangle rectangle. شنو هو triangle rectangle؟ لأن الأغلبية ما كيعرفوش شنو هو triangle rectangle. ملي كيشوفوا هذا الريكتونغل كيصحاب لهم واش كنهضروا على مستطيل، ولكن هنايا كاين ان تريونغل. ملي كنقولوا تريونغل اللي هو المثلث، لأن هنا متتابع الرؤوس، إذا هذا عبارة عن مثلث. إذا إتان تريونغل ريكتونغل. تريونغل ريكتونغل هو مثلث قائم الزاوية، لأن ملي كنهضروا على الزوايا القائمة خصنا نفكروا في ماذا؟ كنفكروا في المستطيل. إذا هذاك الشيء علاش كنقولوا ان تريونغل ريكتونغل. هذا لو ريكتونغل هذا يعني كان دلالة على أن هذا المثلث عنده زاوية قائمة. دونك سوا ABC un triangle rectangle au point A، يعني مثلث قائم الزاوية في A. I le milieu de BC، يعني I النقطة I فهي منتصف القطعة BC. La première question، tracé D le symétrique de A par rapport à I. إذا هنا كنهضر على السيمتري centrale. Tracé D، donc vous allez tracer D. Le symétrique، le point D c'est le symétrique du point A par rapport à I. يعني غتمثلوا ماذا؟ واحد النقطة دي اللي هي المماثلة ديال A بالنسبة ل I باستعمال التماثل المركزي. والتماثل المركزي راه ديجا شفتوه. السؤال الثاني،
Deuxième question. Montrez que le quadrilatère ABDC est un parallélogramme. Donc, غتبينوا بأن هذا الرباعي هذا ABDC c'est un parallélogramme. غتبينوا بأن هذا الرباعي ABDC c'est un parallélogramme. La troisième question. On déduire que ABDC est un rectangle. يعني غتديروا الاستنتاج بأن الرباعي ABDC فهو عبارة عن ماذا؟ عن مستطيل. إذا السؤال الأول راه فيه الإنشاء. السؤال الثاني غتبينوا بأن هذا الرباعي أولا فهو متوازي الأضلاع، ونفس الرباعي هنايا غتبينوا بأنه مستطيل. هنا ردوا البال عفاكم الترتيب ديال الحروف. هنا راه قلت لكم A B D C، يعني ملي غتنشئوا داك الرباعي اللي غتبينوا بأنه متوازي الأضلاع خصكم تنشئوا بهذا الترتيب هذا A B ثم دابا يعني غتنشئوا الضلع A B ثم الضلع B D ثم الضلع D C وغترجعوا ل C A. إذا هذا الترتيب فهو مهم. L'exercice 2 التمرين الثاني. soit C un cercle de centre O، يعني C عبارة عن دائرة مركزها O et de rayon R est égal 4 سنتيمتر. إذا غتنشئوا واحد الدائرة C مركزها O والشعاع ديالها R كيساوي 4 سنتيمتر. ثم بعد ذلك غديروا الإنشاء ديال E G et F H. هاد القطعتين شنو هما؟ اش كيمثلوا؟ دو diamètres du cercle C. شنو هما لي ديامتر؟ لي ديامتر هما لي قطرين. اذا ما خصناش يعني ملي كنسمعوا ديامتر قطرين ولي دياغونال حتى هما قطرين هنا كيكون واحد اللبس. اذا باش نتفاداو داك اللبس خصكم يعني تربطوا كل مفهوم يعني بلا فيغور ديالو ولا بالشكل ديالو. هنا ملي كنقولوا لي ديامتر القطرين، ملي كنقول ديامتر فهي خاصه بماذا؟ خاصه بالدوائر، لأن القطرين كذلك الأقطار كاينة في الدوائر كذلك، ولكن بالنسبة للدائرة كل وحدة يعني كل شكل عطينا المسمى ديالو. ملي كنقولوا القطر لي ديامتر يعني القطر ديال ماذا؟ ديال الدائرة. ملي كنقول لي دياغونال فهي القطر الأقطار ديال ماذا؟ ديال الأشكال ديال المضلعات. ملي كنقولوا المضلعات هي الأشكال اللي فيها أضلاع، لأن الدائرة ما كاينش فيها أضلاع. الدائرة عبارة عن يعني واحد القوس اللي هو دائري مكتمل دو سيركل سي. اذا هنايا غتنشئوا او جي و اف اش، واحد القطعتين او جي و اف اش دو ديامتر دو سيركل سي. ولي ديامتر عرفنا الطريقه ديال الانشاء ديالهم. لو ديامتر هو كيكون الضعف ديال الشعاع، يعني خص ضروري هذاك لو ديامتر هاد القطعه هذه خصها تمر من او، يعني او خصها النقطه او و جي خصهم يكونوا في الدائره سي، وفي نفس الوقت خص هاد النقطه او تنتمي لهاد القطعه، وبالتالي النقطه او و جي غيكون نقاط مستقيميه. كذلك بالنسبة للقطر اف اش غتنشئوا القطر اف اش. اذا هذا القطر ضروري خصو يمر من نقطة او، لان الا ما كانش كيمر من نقطة او ما كيتسماش القطر، كيتسمى الوتر. نردوا البال. دونك لا كيسيون شنو هي؟ اذا ملي غتنشئوا هذا الشكل هذا السؤال اللي غتجاوبوا عليه كاين لا ناتور دو كوادريلاتير او اف جي اش، يعني غتعطيوني طبيعة الرباعي او اف جي اش. غتعطيوني شنو هي الطبيعة ديال هذا الرباعي او اف جي اش avec la justification. justifier يعني بداية غتشوفوا هذاك الرباعي شنو هو الشكل ديالو، ثم غادي تجوستيفيو علاش هذاك الرباعي مثلا الا لقيتوه مثلا متوازي اضلاع علاش متوازي اضلاع، الا لقيتوه معين علاش معين، الا لقيتوه مستطيل علاش مستطيل اسو دو سويت. اذا هنا غنديروا لا جوستيفيكاسيون. اذا هنا كينتهي التمرين التطبيقي ديالنا. دونك عندنا جوج ديال التمارين. اذا في الفيديو يعني المقبل غنشوفوا التصحيح ديال هاد جوج التمارين هادو، وحاولوا انكم يعني تقراو الدرس مزيان وتتبعوا الخطوات ديال هذا الدرس مزيان، يعني الفقره الاولى متعلقه بالريكتونغل، وتشوفوا يعني الطريقه باش كنجاوبوا على اسئله يعني الاستدلال، يعني لا جوستيفيكاسيون والاسئله ديال البرهان. اذا حاولوا انكم تخدموا التمرين الاول وتخدموا التمرين الثاني يعني بواحد الطريقه اللي هي يعني متأنية. حاولوا انكم تصموا اشكال اللي هي واضحه باش حتى ملي كديروا البرهان ولا ديروا يعني لا ريبونس تكون باينه. اذا نتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتفهموا مزيان الدرس، ونتمنى كذلك انكم تابوناو معنا يعني تشاركوا معنا في القناه وتتابعوا معنا الدروس الى يعني دروس مقبله ان شاء الله. تنساليو هذا الدرس ديال الرباعيات الخاصه وغنشوفوا درس اخر ان شاء الله بحول الله. اذا ما بقى لي الا نشكركم على المتابعه ونتمنى لكم التوفيق في المسار ديالكم الدراسي. ويعني اللي عنده شي سؤال ولا شي ملاحظه شي حاجه ما فهمناش راه كاين
يعني لابد يعني كاين لي كومونتير يسولني وإن شاء الله نجاوب عليه على هذا السؤال ديالو. إذا وداعا إلى فيديو مقبل إن شاء الله بحول الله.